دوك على 5 نص الشعب حيشوف l'Allemagne يا. بصح لو كان دارونا في الليل الناس قاعد تشوف الماتش يا. الماتش هذا انا تكهنات رايكم مزير. هما déjà aller-retour في championnat but ما ماركاو لنا وحنا but ما ماركينا لهم في 180 دقيقة. هذه رايحة ضربه حظ ولا كاش corner coup franc وان شاء الله ندوها يا خو. فرينا في الماتش ونفرحوا الفرجة ديالنا. نفرحوا على خشتنا حشات لنا Coupe d'Afrique هذا ماك. من هذا المنبر سلكوا العام. على ونحيوكم يا خو، ربي يعاونكم. كثير خيركم. مباراة اليوم صعيبة من بين الفريقين، من جهة مولودية ومن جهة CRB، مباراة صعيبة وراك تشوف الأجواء، أجواء أخوية، إن شاء الله تكمل هكذا خويا العزيز، واللي ربح بصحته ال meilleur qui gagne، وإن شاء الله في نصير يا خو، حنا la coupe تحبنا ونحبوها يا خو، واللي ربح بصحته حبيبي يا.